اقول لك علاوي، ارد اطرحك سؤال بس خاف تزعل. بس انا احسك راح تقول راح اطرحك زوج. اسال. مو خاف يعتبر فضول مني. غسان انت اخويا وصديقي، شو تريد اسال. مو هسه تقول غسان قام يتدخل بمخصصاتي. غسان احنا نستلم راتب سوا، يعني انت تعرف الراتب والمخصصات. اسال. علاوي بداعة جهالك وبدون زعل، الطائفية بالعراق ايش وقت بدت؟ غسان هذا السؤال يعني عام، يعني ما بي هاي الكلايش كلها اللي قلتها بالبداية. يعني مو قلت خاف تتحسس لان انت من غير طائفة وانا من نفس طائفتك. انت ليش مدوخ روحك بهاي السالفة؟ علاوي مو العراق طول عمره طول تاريخه يمر بازمه حاليا، فانا ردت اعرف المغول شنو تاريخهم عندنا. بعيدا عن الزمن المجهول بهاي الجملة والمغول اللي على غفلة طبوا لبغداد وعلى غفلة طبوا لهذا السؤال. الطائفية قديمة، لها تاريخ قديم. okay؟ هو هذا اللي اريد اعرفه. الاكديين كان عندهم اسطورة. ميسي. منو ميسي؟ اسطورة. لا اقدم غسان، اقدم. بيليه؟ غسان مو ميسي وبيليه، يعني اسطورة كلش قديمة. زين الاسطورة انت تعرف يعني قصة خيالية من نسج الخيال، من نسج الخيال، واقعية. يا واقعية غسان، يا واقعية، ليش تشلع قلبي؟ الواقع شيء والخيال شيء ثاني. يعني الاكاديين عندهم اله اسطوري. ميسي مال الاكاديين. غسان يعني مو انتم متصدرين فرق 11 نقطة راح تقتلني بميسي، طلع ميسي خله فهمك. يلا فهمني. هذا الاله الاسطوري الاكدي كان عنده جهال مضوجين. زين. فسوى دز عليهم مرته تيامه، فتيامه راحت على الجهال. زين. رادت تسكتهم ما سكتوا، رادت تقتلهم. شوف وين وصلنا بالزمن. شوف ام تريد تقتل ولدها. غسان هاي مو البارحة وولت البارحة، هاي قبل الاف السنين ترى. يعني هذول الجهال ايش سووا؟ راحوا على مردوخ. تدخل خارجي، منا بدت الطائفية. افتهمت؟ لا. لعد شنو؟ خله فهمك غسان. يلا. هذا مردوخ لزمها التيامه سواها 4 وصل. والله رجال. سواها شرق وغرب وشمال وجنوب، قسمها اقاليم ومنها بدت الطائفية. عرفت؟ ها هي. عوف الاكاديين غسان، قبلها كان اكو شيء اسمه سومر. ابو تشيس سن طويل واكو باكيت، هذا وتوقف وهسه رجع يشتغل. غسان تريد تعرف الطائفية شو وقت بدت؟ ايه؟ كل ذاك الفاتي كذب، ماكو طائفية. لعد شنو؟ هسه راح تبدا الطائفية. شلون؟ راح اجيب منها من كهرمان طابوقه هالكبر انيمها براسك ادميك، الناس راح تفز، الاخبار كلها راح تحكي، واحد قاعد ويا صديقه حبيب قلبه دماه، سواه 100 وصله، خلاه يخور دم، قتله، خلاص من عنده. انا ابو الطائفية لا حتى اسئلتك. فعلا اذا اذتك مذمه من ناقص فتلك شهادة وفاء باني كامل.